السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الأربعون من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف أقوم بشرح الكود الموجود في شاشة New Password أو New Pass وشاشة الستارت. لنبدأ بفتح اللوجن، شاشة اللوجن في شاشة التحرير. Run. إذا ظهرت شاشة اللوجن كما تعودنا في المرة الأولى السابقة، فسوف أقوم بإدخال admin والباسورد 1 2 3 ثم لوجن. سيدخل على شاشة الستارت اب أو المين سكرين. نلاحظ أن هذا الزر admin زر فعال، إذا ضغطت عليه سوف يقوم بفتح شاشة الادمن. باك، سوف أعود مرة أخرى. الآن سوف أقوم بالتغيير، سوف أدخل بيوزر عادي وليكن أشرف، باسورد A capital SH ثم لوجن. سنجد أن هذا الزر غير فعال ولا يعمل، وبالتالي لا يمكن التفعيل أو الدخول على شاشات الأدمنستريتور إلا إذا كان اليوزر نيم هو الأدمنستريتور. لنقوم بفتح اللوج شيتس، لنقوم بشرح البرنامج، وسأقوم بفتح شاشة النيو باس لنرى هذه الشاشة ما هو الكود. دبل كليك على الشاشة ولنبدأ بالكود على اليوزر فورم. في الكود على اليوزر فورم هناك أمر واحد، ليبل 1. ليبل 1 هو هذه الليبل، هذه الليبل. ليبل 1 كابشن يساوي يوزر. كما ذكرنا سابقا اليوزر هو متغير في الموديول، متغير عام، وبالتالي عندما دخلنا بشاشة اللوجن وضغطنا على اللوجن فإن اليوزر أصبح هو قيمة الكومبو بوكس. أصبح اليوزر متغير احتفظ باسم الشخص الموجود، إذن اسم الشخص أصبح محتفظ به، وبالتالي عند الدخول هنا والضغط على زر Change Password لفتح هذه الشاشة سيقوم بأخذ اسم الشخص الذي تم اختباره ودخل فعليا وإظهار الاسم في هذا الليبل. ماذا بعد ذلك من الأكواد؟ كانس كليك هو حدث الكليك على هذا الزر، هذا وزر الكانس. كانسل. ماذا نقوم عند الضغط على زر كانسل؟ Unload me سوف يغلق الشاشة، ولوجن شو سوف يقوم بفتح شاشة اللوجن مرة أخرى. إذا ضغطنا على كانسل ونحن في شاشة تغيير الباسورد سيقوم بإغلاق شاشة الباسورد نيو باسورد وإعادتنا مرة أخرى إلى شاشة اللوجن، لأن كما ذكرنا سابقا هذه الشاشة لتغيير أو للسماح بتغيير الباسورد كما فعلنا في الحلقة السابقة. ثم بعد ذلك عندي كود اس باس كليك. اس باس هو هذا الزر سيف باسورد، بالضغط عليه ماذا سيقوم بفعله؟ لنلاحظ انبرو كما ذكرنا سابقا، انبرو لفك الحماية عن شيت الداتا. إذا يقوم بفك الحماية لأننا سوف نقوم بالتعديل أو إضافة شيء هنا. وفي النهاية برو سوف يقوم بعمل حماية مرة أخرى. if pass1 value تساوي لا شيء أو pass2 value تساوي لا شيء. pass1 هو التكست بوكس الأول اللي هو فيه التايب الباسورد، وباس2 هو الريتايب للباسورد، كتابة الباسورد مرة أخرى، لأنه عند تغيير الباسورد سيطلب منك أن تقوم بكتابة الباسورد مرتين الجديدة. إذا كانت
لا شيء هنا أو لا شيء هنا، يعني أحدهما فارغا، إذا exit sub سوف يخرج من البلد. if bus 1 value لا تساوي bus 2 value، إذا هنا قيمة وهنا قيمة، ولكن القيمتين لا يساوي بعضهما البعض. فماذا سيفعل؟ bus 1 value تساوي لا شيء، يقوم بمسح الكتابة الموجودة هنا. bus 2 تساوي لا شيء، يقوم بمسح الكتابة الموجودة هنا. ثم يظهر رسالة message box password are not match، يعني الكلمة السر المدخلة لا تتطابق في المرتين، وبليز try again، حاول مرة أخرى. ثم سيذهب خارج الاف، أي يأتي هنا ويقوم بإغلاق أو حماية الشيت الداتا مرة أخرى. طيب في حالة أنه مكتوب هنا وهنا، وفي حالة أن الاثنين نفس الشيء، يعني الباسورد كتب بشكل صحيح، ماذا سيفعل؟ سيذهب إلى الإلس، وهي for i تساوي 4 حتى النهاية، سيقوم من 4 حتى النهاية في الشيت 1 اللي هو هذا الشيت اللي هو شيت الداتا. if lower case شيت 1 رينج A بيساوي lower case الليبل 1 اللي هو الاسم، لو الاسم هنا هو نفس الاسم هنا بالضبط، إذا قم بأخذ شيت 1 رينج B I value، أي اجعل القيمة المقابلة للاسم الذي وجدته، اجعل القيمة تساوي الباس 1 دوت فاليو، يعني خذ الباسورد الجديدة هنا وضعها هنا. unload me سوف يقوم بإغلاق الشاشة. login show سوف يقوم بفتح شاشة اللوجن والعودة مرة أخرى للشاشة الرئيسية. وهذا ما حدث معنا المرة الماضية عندما كتبنا أشرف وغيرنا الباسورد له ب A، ثم أعدنا إعادتها مرة أخرى ل SH. هكذا يقوم الكود أو تعمل الأكواد الموجودة في شاشة النيو باسورد. نأتي الآن إلى شاشة الستارت. شاشة الستارت، دبل كليك على شاشة الستارت ولنرى الأكواد الموجودة في شاشة الستارت. لنبدأ بالكود الموجود على الشاشة اليوزر فورم. أول ما الشاشة تقوم بالفتح تكون أكتف dim s as boolean، إذا هذا متغير الاس، هذا المتغير سيكون false أو true لأن نوعه boolean. s تساوي IIF افتح قوس user يساوي admin true false، أي إذا كان اليوزر، طبعا احنا دخلنا باليوزر في شاشة اللوجن، إذا كان اليوزر يساوي admin إذا true الاس تكون بترو، وإذا كان اليوزر لا يساوي admin إذا الاس تصبح بفولس. وفي هذه الحالة سوف أقوم بعمل الآتي: start.sadmin.enable تساوي s، يعني إذا كانت false هذه الثلاثة أشياء سيكون قيمتهم الانيبل لهم ستكون غير مفعلة لا تعمل، مثل هذا الزر يكون الانيبل له false، فs admin هو هذا الزر. إذا الاس admin هذا الزر اجعله enable false، يعني غير مفعل في حالة أن اليوزر ليس admin، أما إذا كان اليوزر admin فتصبح true. كذلك عندي DNC و BNR. الDNC والBNR هما زرين موجودان في شاشة الانفويس. هذا هو الDNC اللي هو Design Naming Convention، والBNR اللي هو Build New Rule. زرين يقومان بالتعديل في تسمية الملفات التي سيتم عمل سكان وعملها بالPDF مباشرة، ان هو يقوم بتسمية الملف تلقائيا. وكذلك اذا احببت ان تقوم كادمنستريتور بعمل بعض الرولز، ففي حالة ان هو دخل بالادمن سيتيح له هذين الزرين عند العمل في شاشة الانفويس. اما اذا لم يكن ادمن فسوف يتم اغلاق هذين الزرين ولن يعمل. اذا هذا في بداية تشغيل الشاشة او الدخول على شاشة الانفويسز مباشرة. لنأتي على الأكواد المتبقية. أول كود من الأعلى app exit underscore click، يعني كليك على app exit هو هذا الزر app exit اللي هو زر الخروج. ماذا يقوم؟
عند الضغط عليه بكليك. Unload me سوف يغلق الشاشة. This workbook close والsave changes تساوي true. إذا سيغلق البرنامج، سيغلق كل الابليكيشن مع حفظ البيانات التي قمت بالتعديل بها. إذا عندما تكون في هذه الشاشة وتخرج منها، أي تعديلات قمت بها داخل البرنامج سيتم حفظها. application visible تساوي true، يعيد التطبيق لحالته الطبيعية. عندنا أمر آخر أو كود آخر، كليك على الدي بي اندرسكور دي بي اللي هو هذا الزر داشبورد أو ريبورت دي بي هذا الزر. عند الضغط على دي بي ماذا يقوم بعمله؟ unload me سوف يغلق هذه الشاشة، وادمن دوت شو آسف application دوت visible تساوي true، سوف يظهر الشيتس ويظهر الإكسل، وبالتالي ستصبح هذه الشيتس ظاهرة أمامك. start دوت hide سوف يخفي هذه الشاشة، وشيت 4 دوت activate شيت 4 هو هذا الشيت. إذا سيقوم بإظهار الإكسل وإخفاء شاشة الستارت وتفعيل هذا الشيت وإظهاره أمامك، فيصبح هذا الشيت هو الداشبورد. بالضغط على زر المين مرة أخرى سوف تعود لشاشة المين. ريبورت هذا مساء. نغلق ونعود مرة أخرى. بعد ذلك sub اس admin save admin اس admin اللي هو هذا الزر اس admin. عند الضغط عليه اس admin unload me سوف يخفي هذه الشاشة، وادمن دوت شو سوف يقوم بفتح شاشة الادمن، وبالتالي تستطيع أن تحدد بعض الأمور الخاصة بالادمنستريتور، وبالضغط على باك تو مين سوف تعود مرة أخرى لشاشة البداية. بعد ذلك اس انفويس كليك اس انفويس وهذا الزر اس انفويس unload me سوف يخفي هذه الشاشة، وانفويس دوت شو سوف يظهر شاشة الانفويسز اللي هي هذه الشاشة لإدخال بيانات الدوكمنت الجديد. اس شيتس اندرسكور كليك اس شيتس هو هذا الزر اس شيتس اللي هو لوج شيتس. اس شيتس ابلكيشن دوت فيزبل بتساوي ترو، سوف يظهر شيتات او اوراق عمل الاكسل. ستارت هايد سوف يخفي هذه الشاشه. اس اتش مين دوت اكتيفيت اس اتش مين دوت اكتيفيت اللي هي نقوم بفتح الاكسل، قمنا باخفائه لوج شيت اس اتش مين دوت اكتيفيت، وهي هذه شيت مين. هذا الشيت سوف يقوم بفتح هذا الشيت واظهاره. اس اتش مين هو اسم هذا الشيت اللي هي شاشة البداية Invoices Control System، وهنا زر للعودة مرة أخرى للقائمة الرئيسية أو للريبورتس بالانتقال للريبورتس، أو Invoices لفتح شاشة الانفويسز، وهكذا. ثم في النهاية عندي كود log g underscore كليك، وهو هذا الزر. هذا الزر هو اللوج أو لوج جي للعودة مرة أخرى لشاشة اللوجن. unload me سوف يخفي هذه الشاشة، ولوجن دوت شو سوف يقوم بفتح شاشة اللوجن مرة أخرى. لماذا فعلنا ذلك؟ لأن ممكن أكون دخلت باليوزر وأحب أن أعدل في شيء معين، فأحب أن أدخل بالأدمن، فأخرج بالضغط على هذا الزر سيعيدني إلى شاشة اللوجن، وأدخل باليوزر الأدمن فأعود مرة أخرى بإمكانيات الأدمن. لنقوم بتنفيذ هذه الشاشة ونرى الأكواد. ليه؟ هذا الأدمن لو ملاحظ أنه لا يعمل. سوف أقوم بالضغط هنا لاستدعاء شاشة اللوجن، وأدخل بالأدمن 1 2 3 ثم لوجن، عدت مرة أخرى إلى شاشة الستارت. انفويسز فتح لي شاشة الانفويس، وهذان الزران يعملان، هذا الزر يعمل وهذا الزر يعمل، ولكن الكود غير مكتوب الآن فيهما. مين سكرين عدت مرة أخرى. لوك شيت قام بفتح الإكسل
وإظهار الشيتات. عدت مرة أخرى ريبورتس، قام بفتح الإكسل والوقوف على شيت الدي بي الداشبورد، ومن هذا الزر أعود مرة أخرى. أدمن سيقوم بفتح شاشة الأدمن. باك تو مين منو، عدت مرة أخرى إلى هون. لو دخلت بيوزر أشرف مثلا و ASH ثم لوجن، نجد أن الأدمن أغلق، وشاشة الإنفويس نجد أن الزرين لا يعملان معا. باك. إذا أحببت أن أعيد أو أغير كلمة السر كما قلنا سابقا، فمثلا أشرف و ASH ثم ضغط على هذا الزر سيقول لي أدخل كلمة السر القديمة ASH، سوف أتأكد منها. إذا نعم أوكي، سيقوم بفتح شاشة نيو باسورد وسيجد كلمة أشرف أو اسم الشخص هنا، وأستطيع أن أغير كلمة السر كما فعلنا في الحلقة السابقة. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم إن شاء الله، وبإذن الله في الحلقة القادمة سوف نقوم بشرح الكود الموجود على شاشة الانفويسز. نراكم على بركة الله.